هي كده بقى لها تقريبا ربع ساعة، ربع ساعة بالظبط. حطينا باقي الفراخ كلها عشان نكسب وقت يعني. انا حسيت ان ده استوى شوية. مستوي جميل. طعمه حلو جوسي، ما نشفش يعني طري كده جميل. وفي نفس الوقت الواحد ما يحسوش ان هو يعني فيه فاتس كده. طبعا مقليش الدنيا كلها في نفس الوقت. الغطا طبعا بينزل فاتس كده. هي حاجة خلاص يعني تقريبا استوت يعني معظمها يعني. طبعا مش صح بقى يعمل بايده. طبعا لو عايز حاجة تاخد شكل التطبيع بحطها هنا. وكل الموضوع ده على دهنة الزيت اللي انا عملتها في الاول بالفرشة بس، مش اكتر من كده، اللي هي كانت معلقة زيت. نقفل كده وارجع لكم تاني. كده تقريبا الفراخ خدت 20 دقيقة من 25 دقيقة وكله استوى. فاضل الحاجات دي هفتح دلوقتي ألمها في الطبق وارجع لكم برأي نهائي. ملاحظة أخيرة إن الجسم ده ما بيسخنش، معمول بلاستيك كويس. دي حاجة كويسة عشان الواحد ما يتلسعش وهو شغال بيشوي. الجهاز فصل كتير كذا مرة، ده يدي انديكيشن إن هو مش هيسحب كهرباء كتير. يعني يدي انديكيشن كده إن سحب الكهرباء معقول. طول الوقت كانت معظم الوقت كانت دي مفتوحة. وبرضه نرجع نقول اللي بيتحكم في ان دي تقفل كتير او هتتصرف دلوقتي، انها تتفتح كتير او تتفتح كتير، ان انا بسيب الغطا ده او بعد كل شويه اكشف عليه. هنقفل دلوقتي، نرص الفراخ بره ونرجع. دلوقتي احنا كده خلصنا خلاص. دي الفراخ بعد ما طلعت. طبعا كل درجه شوي زي ما الواحد بيحب، يعني دي شوت تمام، دي نص نص، دي يعني كده على حسب برضو الاذواق. يعني شايفها تجربة جميلة. طبعا كل واحد يعني لو خبير في الشوي، برضو الشوي انا يعتبر الى حد ما مهارة، يعني في ناس بتشوي حلو يعني هيعرف يتعامل معاها احسن، هيعرف يطلع منها نتائج احسن. طبعا الخبرة طبعا ليها دور، كذا مرة استخدام غير لما يبقى لسه اول مرة. في المجمل هو اكل المفروض يعني صحي، ما اتعملش الا كل ده بمعلقة زيت واحدة، وكنا مجرد بس دهنا بيها التيفال اللي جوه بتاع الشوي، قاعدة التيفال اللي هي بتاعت الشوي. طبعا لحد ما الدنيا اتظبطت شوية. طبعا المفروض ننضف دلوقتي على طول زي ما قلنا، الحاجة لسه ما بردتش يعني، مجرد ان هي لسه دافية شوية. هقلي فيها بيض برضو هتشوفوا النتيجة. وفي المجمل هي تجربة كويسة، بس فاضل جزئية أخيرة. هي برضو بتطلع دخان مش ما بتطلعش، يعني برضو محتاج واحنا شغالين يبقى المكان فيه تهوية، ما يبقاش مكان مقفول. شكرا، وارجو تكونوا استفدتوا من الكلام. شكرا. هنجرب كده نقلي عليها بيضة. حطيت نقطتين زيت كده، نكسر البيضة. نوطي كده عليها شوية. احنا دلوقتي عاملين على 150 تقريبا او 100، على 170.
والميزة في الغطا ان هو بيخلي الوش كمان يستوي. يعني انا شايف كده خلاص، يعني مش محتاج اكتر من كده يعني. الوش كله استوى، يعني الصفار بص كده شكله استوى تقريبا. انا خليتها كده على وضع الورمينج عشان اتاكد بس انها مستويه بالكامل، عشان انا بحب البيض يكون مستوي بالكامل. يعني طبعا البيضه ما اتكسرتش صح مني برضه، يعني المفروض اكسرها مظبوط كده تنزل كامله صحيحه. هي اتكسرت منعكشه شويه مني. نفتح كده نبص على قعرها. تمام مظبوط ملزوقه والدنيا تمام. اعتقد يعني لطيفه حلوه البيض. نطلعها كده نحطها في طبق. طلعت سهله خالص، يعني ممكن احنا نكون استنينا عليها شويه زياده يعني، بس انا بحبها مستويه كده كويس يعني. اصح يعني.